ولك بدك تحرمني من الهجرة وبلاد برا، بلاد برا الحلوة؟ ولك من مصدق واخلص من امك ومن تحميل جميلتها. خليني اطلع اشوف المصاري والحرية وشمة الهواء. هذا الحكي غلط طلعت. It's all wrong. It's all so wrong. Okay, Jordan فيها شوية يعني زحمة اقتصادية، بس it's so beautiful. It's a very nice country. بلد كثير حلو كثير. يعني طلع برا كل شيء حلو، كل شيء حلو. بلا حكي يا طرب. شو جاب شمة الهواء لاكل الهواء؟ جمد وقف. بعدين انت يابا برا بتدرسي الطب على راحتك، وبتخلصي دراستك على راحتك، وبتشتغلي على راحتك، لا حد بيجي بضربك وبطعميك كتلي وبصمتك على على راسك، ولا بشمطك موس، ولا بتشوفي طوش الجامعات، ولا بتشوفي نقص الأدوية، ولا بتشوفي الفوضى والناس اللي مش لاقي دور. بتكيفي يابا. والله يا بابا كلامك صح، وانت عارف انه انا اكثر وحده معاك بموضوع الهجرة، بس please بابي حرام خليه يرتاح شوي. بس مشانك خلص دقيقتين. وقف على الحيط، وقف على الحيط واطلع وانزل 40 مرة، مفيد لك. وانتي يا حبيبة بابا خذي لك احلى حبة شوكولاتة، رايح اسوي لك فنجان قهوة من القهوة اللي مخبيها الك حصتك. يا سلام. عزيان كرود، وهذا وقت سفرات وهجرات. يم وصلني عزيز خطابكم في أطقع الأوقات زي ما بقولوا. يم هسه بس زبطت معك يا صفية وخلطتك انعرفت في السوق، بتتصل المخسفة. خلص خلص، حبيبتك فيروز وافقت وبدها تهاجر وتتعلم الطب في حمير الأجانب. سمعت اقول لك لا انت ولا فيروز بتقنعوني، كبرت عزك، راكبك عفريت اسمه الهجرة. قولي شو ما بدك، مهاجر يعني مهاجر، مهاجر مهاجر مهاجر. ولي ابو فكش، بتهون عليك البلد، بهون عليك ترابه، بهون عليك ما تشمش ريحته وتتنفس هواه، تروح تسكن بالغربة. نسيت محلى الدار والديري ونبع الفوار والزينات عالنبعة ملين زرار. اسمع اسمعي، بلا زرار بلا نبعة، تضربنيش على الوتر الحساس. بلد مالي بيت ورزق فيها بهجرها وبعوف ترابها وأهاليها. بتعرف يابا أكثر واحد راح يستفيد من الهجرة أنت. والله جد؟ كيف هاي؟ اشرح لي إياها. كيف هاي؟ أول إشي هناك ما حدا بيعرفك ولا بيفهم عليك. ثاني إشي المثل بيقول البلد اللي ما بتعرف حدا فيها اطبخ شو ما بدك فيها. يا حبيبي منور أبو فؤاد. سايق فيها السلطة وكل يوم فيها عرطة ولا زي.